يلا بينا نبدا ببجي تاني يا جماعه. احنا ورانا حاجه، اجينا بنلعب وبنتسلى وبنفرحكم وبنفرح اللي بيلعب. وماله، مش عيب، مش عيب لما نلعب. ايوه يلا، 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 خش. تيم ماتش، ليتس جو. لاتش يا حبيبي جو، ما لاتش مين؟ عاش يا شباب، عاش. يلا يا شباب قربنا، يلا يا شباب. دي ضربتني حته ضربه. ها يلا خد يا كده، روح فين؟ خد يا ولا خد، تعال تعال فين؟ خد ايه ده؟ خد الشباب، خد يا اكسباير. يلا يلا. ايه ده ايه ده، انت هنجد دي ولا ايه؟ بص ايه، موافق بتاعت نهاية ال ايه ده؟ في ايه لعبة هنجد يا جماعة؟ بس عادي عادي، الموضوع لذيذ. يا سلام، يضرب وسع كده. Expired. Kill. Blue team is unstoppable. لا يضرب. يا سلام، مرتين. يلا يا سلام، يضرب يلا. Kill. Cover me. حداشر خمستاشر. خد يلا. Nice shot. بيعمل ايه؟ Reloading. شوفوا بيعمل ايه؟ خد يلا. ايه ده، راح فين؟ هرب زي ما. خد. خد. ايه ده، فين؟ كيل ايه؟ كيل ايه؟ خد يا ايه ده؟ انت بيعمل ايه ده؟ انت كده مجنون. يلا يلا، خد يلا، بيضربوا بعض. خد يلا، خد يلا، خد يلا، تعال تعال. ايه الصوت ده؟ لعبة هنيجي. يلا يا جماعة، في ايه؟ لا killing spree for the red team. يضرب، خش
23 قربنا يا موسى. خد يا سلام. Be careful! You're losing the game! The red team is about to win! Killing spree for the red team! Half of the match is over, and the red team is in the lead! I'm lead me! Yadrop! Yalla ba! Red team victory! العب يا معلم خسرنا. يا سلام. لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك واعملوا شير عشان تلاقوا كل جديد. قولوا يا سلام.